مين ومين ومين، بدي احكي بدي غني يا مستمعين. على مين ومين ومين، على مين ومين ومين، بدي احكي بدي غني يا مستمعين. فهموني جاوبوني وبسمي رأيكم شاركوني، فهموني جاوبوني وبسمي رأيكم شاركوني. على مين ومين ومين، بدي احكي وبدي غني يا مستمعين. سادتي المحترمين، سادتي المحترمين، أظن عرفتوني مين. أنا رئيس نقابة الطفرانين وأمين سر الكادحين. أنا عدو رقم واحد للي بعدهم طمعانين، ويلي حاطين براسهم ولسه بعدهم مفتكرين إنه المال هو كل شيء، وعلى جمع المال راكبين. هذا شيء خلص وقته، هيك راد رب العالمين. هذا شيء خلص وقته، هيك راد رب العالمين. مهما ركضت وجمعت مال، رح تجمع هالمال لمين؟ قيم الطمع من راسك، انتهى دور الطماعين. بدنا نعيش بهالحياة مثل ما غيرنا عايشين. بدنا كل واحد يعرف ونكون كلنا مسؤولين. نحن بهالوطن اخوان وكلنا شركة مشتركين. صار لي زمان، صار لي زمان ما حكيت، ومدة كبيرة ما غنيت. كافي الناس خيري وشري من زوي وقاعد بالبيت. بس لما سمعت هالسمعات ولما شفت هالشوفات وبلشوا بالتلفزيون يزيعوا هالمحاكمات، عرفت في ناس مغرورين وفي منهم ناس متهورين، وفي ناس من قلة الذكاء مشيوا مع المخدوعين. حبيت ارجع للإذاعة ونادي وقول يا جماعة اصحوا، الانتهازيين عم يستنوا هيك ساعة. واحد مسرح سرحوه، ومدري كم فرصة عطوه. بركي بيوعى بركي بحس، وكم مرة بمرة نصحوه. ما تاري الطمع عاميه والغرور مأصل فيه، وبده بأي وسيلة لهالوطن يتحكم فيه، ويرجعنا للاستعباد ويغرر بهالعباد. لازم يعرف هو وغيره اليوم ما في شي من هذا. لهالسبب بدي انصح، لهالسبب بدي انصح هالضعفاء وهالمساكين. اذا واحد بغررهم وبيقلهم نحنا مستعدين، بدنا نعمل بدنا نترك، رح نزرع البحر يقطين. بعد جلسة أو تنتين مع هالجماعة الطايشين، ما بتشوف إلا نفسك متورط مع المتورطين، وعم تمشي بهالتيار ومالك عرفان يا مسكين. عم تخدم الاستعمار وعم تخدم الصهيونيين. والاستعمار عم يستنى، والاستعمار عم يستنى، مستعد يدفع ملايين. ومع كل أسف عم يلاقي بس كم واحد موتورين، عم يمشوا على كيفه، لكن هن مو عارفين. في ناس عم بتراقبهن وصاروا عندهن معروفين، بكل حركة عم ينعتوا وصاروا كتير معتورين. لازم يعرف المستعمر ويلي بتياره ماشيين، بيقدر يلين الحديد وسوريا معه ما بتلين.
سوريا الله حميها، سوريا الله حميها دوم من كيد الكائدين. من يوم ما ظهرت للوجود اكتار فيها الطمعانين يحتلوها ويحكموها، وكانت سوريا من الصامدين. مرقت عليها ويلات، لو صابت الصخر بلين اتعذبت وتحملت من جور المستعمرين. ثبتت ورفعت رايتها وحطمت الانتهازيين، حتى صارت سوريا مع الشعوب المتقدمين. ولسه لليوم وبكرة وللي بعده مو خالصين غير بالمحبة والإخلاص. ما منعيش مرتاحين غير بالمحبة والإخلاص، ما منعيش مرتاحين. خلصت، خلصت، السلام عليكم.